الشوكولا هو بيمثل كل شيء بنحبه، كل شيء فرح، كل شيء اشياء حلوة، في بيجمعنا الشوكولا، بيجمعنا لانه مين ما بيحب الشوكولا. هو بيكون 70% real chocolate، ونحن مثلا انا كشيف بمزج الشوكليت مثلا مع جلوكوز، بعملها لهيدي بنقلها نحن ال pâte en plastique عشان تصير flexible اكثر وتطعج معنا مثل ما بدنا.